بيستهبل ومعكش فلوس. سكيورتي طلعوه بره. لا والله استنى بس. كده فاضل لك معايا يا احمد الضربه القاضيه، بس بالليل في العيد ميلاد. اسراء انت مش هتصدقي انا حصل معايا ايه النهارده. ولا انت هتصدق انا قابلت مين؟ مين؟ شهيطاز. شهيطاز؟ اسراء ما تفهمنيش غلط، انا كنت ناوي اقول لكم والله. مش قلت لك انه طيب؟ بس يا بت اسراء انت بتعملي ايه؟ اصبر على رزقك. هي مالها بردت كده ليه؟ انت رسمتي هدومه؟ ده اقل واجب. الحقوا يا جدعان، احمد نسي البنطلون في البيت. اضحك يا قمر الستوري.